السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء، طلاب قناة أخبار وزارة التربية. قبل لا نبدأ بالفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك، تفعيل الجرس، رابط قناة التليجرام بالوصف، نشر بآخر الأخبار أول بأول. طبعا بالنسبة لطلاب الوزارة، طلاب الثالث متوسط والسادس إعدادي بكافة فروعه، بالنسبة لكثرة الطلب سويت لكم قناة خاصة على التليجرام خاصة بالمرشحات. طبعا هاي المرشحات راح تضمن لك أكثر من 90 إلى 100 درجة، راح تضمن لك هاي المرشحات اللي أنشرها. طبعا هذا رابطها نشرته على قناة الإخبارية بالتليجرام، هذا رابطها حاليا نشرت بيها مرشحات الإنجليزي. هاي قدامكم المرشحات تضمن لك أكثر من 90 درجة حاليا مرشحات الإنجليزي. قناة جديدة طبعا اليوم سويتها، راح أخليكم الرابط مالتها بالوصف مال قناة المرشحات، وأيضا قناة الإخبارية راح أخليكم الرابط مالتها بالوصف. في أمان الله.